السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hello everyone, I hope that you're faring well. معاكم دكتور أحمد عبد الوهاب. النهاردة جايين نتكلم على ال EST، وهل هو فعلا المشكلة في الامتحان نفسه زي ما الناس بتقول، ولا يمكن المشكلة تكون في المذاكرة ومستقبل ال EST عامل ازاي؟ طيب، هو مبدئيا ال EST كان فيه مشكلتين أساسيتين. ال first problem كانت الامتحان نفسه وصعوبة الأسئلة في الامتحان نفسه، وال second problem كانت التنسيق بتاعه أو الدرجات بتاعته، انه درجات ال EST ما كانتش افضل حاجة. طيب، احنا كنا بنقول للناس من زمان انه بمرور الوقت it's expected انه موضوع الاسئلة الصعبة ده هيتحل. التست ميكرز بياخدوا more experience في مستوى الطالب المتوسط بيبقى عامل ازاي، فيبداوا يحطوا امتحانات اقرب لمستوى الطالب المتوسط. الكلام ده كنا بنقوله من اول 2020، والحمد لله يعني 2022 يعتبر كله كان الحمد لله مستوى الانجليش فيه بيقل تدريجيا من حيث الصعوبة. فتلاقي انه الاكزام as it is right now is really good. It's balanced، ما هوش امتحان صعب، ما هوش امتحان سهل، والستودنتس لما بيطلعوا منه ما بيشتكوش من مستوى الصعوبة بتاعته. فكده الفيرست بروبلم اتحلت. طب ايه المشكلة الكبيرة الموجودة في الاي اس تي دلوقتي؟ المشكلة اللي لسه موجودة هي موضوع التنسيق. ومشكلة تنسيق الاي اس تي او درجات الاي اس تي كبيرة لسبب واحد بس، لانه مش الاي اس تي بس هو اللي درجاته بتخش بيها الكلية. خلي بالك انه في طلبة تانيين بتمتحن سات، وطلبة بتمتحن اكت. فبتبقى المشكلة ان دول كلهم بيخشوا مع طلبة الاي اس تي في التنسيق. فتبقى الاند ريزلت او النتيجة النهائية انه عندك انه مقارنة مش عدل. يعني لو كان عندك طالب اي اس تي وطالب سات وطالب اكت كلهم دخلوا وذاكروا نفس المذاكرة، فإتس expected انه طالب الاي اس تي هيجيب اقل سكور في التلاتة. فدي حاجة طبعا تخوف، يعني مش حاجة حلوة خالص يعني. it begs the question. طيب ايه الحل؟ الحل ان احنا نوحد التنسيق او نوحد الميزان. ما يبقاش طالب داخل بدرجة الاي اس تي وطالب داخل بدرجة السات وبيتقارنوا زي بعض بالظبط. ده نظام غلط خالص ومش عدل، لانه طالب السات الاكزام بتاعه اسهل، وخصوصا بعد اصلا ما السات حصل فيه الريديزاين الاخير اللي هو الديجيتال اس اي تي الجديد. الامتحان بقى حتى شكله مختلف تماما عن الاي اس تي. طيب نتكلم بقى على المستقبل، هل دي مشكلة expected انها تتحل؟ والله بالفعل في خطوات اتخذت عشان حل الموضوع ده. منها انه الاي اس تي بدأ يبقى introduced بره مصر. يعني خلاص دلوقتي في دول الخليج زي السعودية وزي الامارات على مشارف ان هم يبدأوا يعملوا الاي اس تي هناك. بالفعل نزل على الموقع وتقدر تخش هناك سواء في السعودية او في الامارات على الاي اس تي برانش هناك. لكن لسه طبعا مفيش جدول امتحانات اتحط ولا سنترز اتفتحت في دول الخليج، لسه الكلام ده هيتفتح. فالحل الوحيد زي ما اتفقنا انه كله مثلا ياخد الاي اس تي زي بعضه. ففي الحالة دي التنسيق الصعب شوية بتاع الاي اس تي يبقى على كل الناس، فيبقى عدل. او العكس، بدل ما احنا في الكليات الحكومية المصرية limited للاي اس تي بس، ويعني الاكت بس لسه الاكت في ليلة كبيرة هنبقى نتكلم فيها بعدين، يبقى اتاح لينا السات زي الناس اللي بره. فيبقى في الحالة دي والله عايز تخش الامتحان اللي ممكن يبقى في مصلحتك بس تنسيقه صعب زي الاي اس تي، ده الاوبشن والاختيار بتاعك. حابب تخش امتحان السات فده الاوبشن والاختيار بتاعك. لكن طول ما الموضوع بالاختلاف الغريب ده طبعا مش هينفع. فالخلاصة، حل المشكلة دي في حاجة من حاجتين: يا اما الاي اس تي يتعمم على كل الناس سواء جوه او بره مصر، ففي الحالة دي كله بيبقى عرضة لنفس التنسيق تمام ونفس حساب الدرجات. ففي الحالة دي it's not fair لو انت جبت درجة مش حلوة، لان ده الدرجات اللي راسية على الكل واحسن ناس هي اللي هتتاخد للتوب يونيفرسيتيز. او العكس، انه لو الاي اس تي مش هيبقى فيه الامكانية دي، خلاص نفتح كل الاوبشنز لكل الناس. نخلي الناس اللي جوه مصر تقدر تمتحن بره سات حتى لو حابة، لو مش هيبقى متاح جوه مصر. ففي الحالة دي كل الناس تقدر تخش كل الامتحانات والموضوع يبقى open ended. فدول الحلول بتاعت المشكلة، وهنستنى وهنشوف ان شاء الله ايه بالظبط اللي هيبقى applied في الموضوع ده. وبس كده، واشوفكم قريب ان شاء الله. السلام عليكم.